يلي كلكم بتحبوها رح تضوي المسرح بجمالها وبحضورها الاستثنائي. تابعونا بالسهرة الخامسة من دانسينج وذ ستارز رقص النجوم يلي رح نبديها وبزخم كتير كبير مع النجمة الجماهيرية الأولى هيفاء وهبي. شكرا هيفاء على هالتابلو الرائع. نورتي مسرح دانسينج وذ ستارز بجمالك، اناقتك وانوثتك. اهلا وسهلا فيك. ثانك يو، ميرسي لك. هيفاء انت اليوم بونسوار ضيفتنا بدانسينج وذ ستارز، ونحن سعيدين جدا جدا بوجودك معنا الليله. انت بتعرفي قد ايه مكانتك كبيره وخاصه بقلوبنا وبقلوب كل المشاهدين. ميرسي كارلا، وانا كمان بدوري بحبكم كثير وبهنيكم على هالبروجكت الحلو دانسينج وذ ستارز.
ميرسي بوكو. هيفا غنيتك بايظة من ألبوم MJK ملكة جمال الكون. ليه اخترتي هالاسم للألبوم؟ هو هو بيلبق كتير يعني على الألبوم، لأنه حبيت من خلال هالأغنية أعطي مسج لكل بنت إنه فيها تكون أحلى مرة بالعالم بعيون اللي بحبها، بيقدر يحسسها بهالشيء. انت مش بس بعيون اللي بحبك، بعيون الكل انت اجمل واللي مرة. ما بيحبك. ما في واحد ينكر الواقع. ثانك يو. هيفا من بدايتك نحن بنلاحظ انك بتحبي الرقص، بتحبي الاستعراض، في هيك شي رقصه بتلاقي حالك فيها اكثر من غيرها؟ يعني اذا بدنا نقول تانجو، تشاتشا، سالسا. يمكن بحب الرقص الاسبانيش كثير، بحب هالكالتشر، بحب اتعرف عليه اكثر. بس انه انا دائما بعمل تدريبات للرقص، لاتن، يعني كثير اشياء بحس بتفيدني بشغلي. بس يمكن الاسبانيش كلتشر بحب اتعرف عليه على بصوره اقرب. تحسي حالك اقرب هون بركي. ممكن دارن يساعدك بهالموضوع. اكيد دارن. دارن وكل وسام، انا باكد لك انه دارن وكل اعضاء لجنه التحكيم ما راح يتواروا ولا لحظه انه يقدموا دروس خاصه لهيفا بالرقص. صرنا 5 حلقات بكون بنترجاهم محظوظه يخلونا كثير. نرقص. انا هيفا من حوالي شهر اخذتي قرار مصيري بحياتك الخاصة، شو القرار الثاني اللي اخذتيه بحياتك المهنية؟ هو قرار اول اكشلي بحياتي المهنيه، انه ما بقى اخلي شيء ياثر على شيء انا بحبه من قلبي، شغلي او غير شغلي، اي شيء انا بحبه ما رح اسمح لشيء بقى يلهيني عنه. نحن بنتمنى لك التوفيق بكل شيء بتخططي له، وممنوع حدا يقرب عليكي اصلا. ممنوع. شكرا لك هيفا وهبه، اكيد رح يكون لنا عوده معك خلال الحلقه. شكرا. شكرا هيفا.